صباح جديد ويوم جديد. الأسبوع الماضي كان كتير متوتر وكتير صعب صراحة. حتى هذا آخر يوم بالأسبوع توقعوا أنه ما فقت على المنبه الأولاد وتأخرت يعني على باص المدرسة. ففقت وهيك متلبكة وما أعرف شو أسوي هالأمور. فبعد ما فقت ما قدرت أرجع وأنام لأنه هيك عصبت، مثل ما بتعرف الواحد بتوتر. اليوم رح أحكي لكم، في كتير بنات سألوني كيف اكتشف زوجك مرض، ورح أحكي لكم كيف اكتشف. وفي بنات كمان حبت تسأل إنه كيف كان إلك قلب تصوري وزوجك صاير معه هيك. كمان رح أحكي لكم هالقصة، ورح نقضي روتين حلو ونرجع هيك لحياتنا. نحمد ربنا على النعمة إنه كل يوم عم يعطينا فرصة جديدة لنعيش بهالدنيا. مو فقت بكي، فقررت اليوم أعمل لهم فطاير للأولاد. أنا دايما بحب أعملها وأحطها بالبراد أو فريزة، ولما هيك بحتاج بسخنها وما أحلاها تطلع لذيذة. فما قلت لكم الوصفة هي عبارة عن 3 كاسات ونص طحين، ومنحط معلقة كبيرة سكر ومعلقة صغيرة ملح، ومنحط كمان باكيت خميرة، وكمان بنضيف بيضة حسب الرغبة. إذا بتحبوا تضيفوا لا تضيفوا كمان بتقدروا، بس يعني أنا بحب ضيفها. وكمان بنضيف يعني ربع كاسة حليب ساخن ونص كاسة مي تدريجيا، وبعجنهم وبين معنا. وكمان بضيف كمان نص كاسة زيت نباتي أو سمنة إذا متوفرة عندكم. كتير الوصفة سهلة، بنتركها تتخمر نص ساعة وبعدين ببلش أسوي الوصفات أو الفطاير اللي بحبها، بالجبنة، بالمرتديلا، باللحمة، في كتير أمور. وبحب أغير الأشكال مشان أقدر أميز كل وحدة شو محشية. حطيتهم على درجة حرارة 180 من فوق وتحت، فورا بيتحمروا، ما بياخدوا وقت كتير. وأنا دهنت وشهم بالبيض، فيكن تدهنوه بالحلي وتحطوا سمسم إذا بتحبوا، كتير طيبين. وأنا حشيت هاي بالصوص البيتزا مع جبنة الموزاريلا. وكمان فيكن تعملوا فطاير اللحمة. فأنا عملت هاي التتبيلة مثل تتبيلة لحمة بعجينة الدبس رمان، عبارة عن لحمة وملح وفلفل أسود وبهار ولبن وطحينية ودبس رمان. فيكن تعملوها عن طريق الخضرة، يعني بدل هذا الشي تحطوا بندورة، فليفلة، بقدونس وبصل، وأكيد لحمة وبهار وملح وفلفل أسود، كتير بتطلع كمان طيبة.
هي الفطاير باللحم وقعت فيها. يلا أنا فايق جوعان والله؟ وفايق على ريحة الفطاير اللي أنت عم تشتغلي فيهم. ما شاء الله. سخنا. هلا طلعت حلوة. هاي موديلا. شلون ليش؟ لأنه أصلا كنت نايمة وما رن المنبه فيقني. والله الأسبوع الماضي البيت يعني صراحة ما اشتغلت فيه كتير، صرت بس أشتغل هيك مثل ما بقولوا أطفات وهيك حسيت البيت عن جد قام وقعد، حتى غرفة الصالون قامت وقعدت. فقمت لأمسح الغبرة، رتب البيت، نظفه قبل ما يرجعوا الأولاد من المدرسة. يعني صراحة غير شكلك يرجعوا يلاقوا البيت نظيف في أكلة. هلا والله أنا مو ما قدرت كمان أرجع نام، فبحاول يعني ننام لي هيك المساء ساعتين، لأنه فايقة من الساعة 5:30 فبتعب بعدين، فبحس حالي مرق، بصير هيك ماني إلي مراء لشي. فوالله قعدت هيك انظف ورتب، واذا انتم ما نظفتوا وما اشتغلتوا وما زبطتوا البيت فتشغلوا الفيديو تحمسوا معي واشتغلوا بالبيت، وهيك الله يقوينا ويعطينا هيك حسنات على هالشغل اللي عم نشتغله، وان شاء الله كله بميزان حسناتنا. أكيد يا بنات شفتوا هذا البخاخ اللي عم بستخدمه، هذا البخاخ عن جد فظيع. حتى أنا لما بيكبوا أي شي ولادي على الكنبة على السجادة، لما بكونوا عم ياكلوا إلا ما ينكب شي على الكراسي، فبخليهم يجيبوا ويبخوا منه ويمسحوا، لأنه هو بيجي فيه رغوة وفيه هيك فرشاي بتنظف يعني فورا، فظيع جدا. هو هون اشتريته من دي تو دي ب6 درهم، سعره كتير ببلاش. يعني صراحة قلت لحالي إذا نزلت على السوق بدي أخذ لأمي منه، لأنه عن جد فظيع. على فكرة أنا بتذكر من زمان لما كنت ساكنة عند أهلي، كنت صغيرة، مرة جارتنا كانت تجيب منه وتقول بجيبه من برات البلد، فعن جد فعلا فظيعين، ما توقعت كل هالقد فظيع. موجود منه بألمانيا، موجود منه بتركيا، فإذا شفتوا منه جيبوا منه وما راح تندموا. أي بقعة بتصير بالبيت فورا بتمسحوها بكل سهولة، وبتخلوا الولد يتعود إنه وين ما بقعة هن يجيبوا يمسحوا المكان البقعة، فإنه آمن للأطفال، حتى فيهم يجيبوا ينظفوا المكان اللي وسخوه.
هلا بعد ما خلصت شغل طلعت هيك على البرندة، بحب هيك أقعد هيك فترة رواق لحالي وأقرأ قرآن، أدعي يلي بيتيسرنا والله دعيت لكم، فدائما ادعولي وتذكروني بالخير. هون كمان بعد ما خلصت قلت لحالي صار لي فترة هذا الأسبوع الماضي يعني أنا كتير متعودة رطب بوشي وإيدي، يعني كتير مفيد لبشرتكم على فكرة. قد ما بتقدروا ايمت ما بتقدروا رطبوا وشكم وإيدينكم، خصوصا أنا بجلي الجليات بإيدي فبينهروا يعني ايدينكم من الجلي. ما تفكروا الجلي انه لا ما بيهري، بيهري حتى لو لابسين كفوف احيانا بيوصل المي احيانا لايديكم. فوالله حسيت انه وشي هيك تعبان وايدي، فقلت لحالي اجيب هيك ماسكات مرطبه واحطهم. هذا الماسك الوش شغل الصين، وهذا الماسك الايدين شغل كوريا. عن جد اسعارهم جدا رائعه وحلوين وبرطبوا الايدين. ففي ناس بتقول انه شو فوائد الماسكات، لهم فوائد كتيره: ترطيب بشرة ناعمة، بشرة أطفال، توحيد لون، كتير قصص. هون يا جماعة كنا رايحين عند دكتورة القلبية أخذين موعد. عرفنا هذا الدكتور عن طريق دكتورة هي دلتنا عنه، دكتورة اسمها هدى زهرة، هي دكتورة أنف وأذن وحنجرة. فقالت لي إنه هذا الدكتور منيح والله يجزيه الخير، أخذت لي موعد ورحنا لعنده للدكتور. وهون لما راح زوجي عمل له تخطيط قلب، قاسوا له الضغط، كتير كتير أمور قصص. اكتشف انه عنده في التهاب بسيط، فقال له لازم ما تقرب، ما ترشح، لازم اذا بصير نخر بسنانك فورا تعالجه وما يصير عندك خراج. كتير امور انه هذا بيروح بيأثر على القلب. ففي كتير بنات قالوا لي كيف زوجك اكتشف مرضه، رح احكي لكم بالتفاصيل كيف اكتشفوا، لانه في ناس شاكين بالمرض. فان شاء الله الله يبعد عنا الامراض وعنكم يا رب. هلا بيني وبينكم أنا وأولادي من عشاق شوكولاتة دبي كتير وبنحبها، فأي فرصة بتصح لي إنه هيك يكون عندي وقت بقوم بعمل لي شي وصفة وأكل هيك. شفتوا أنتوا ما شاء الله صارت ترند شوكولاتة دبي وين ما رحتوا، وكتير قصص صارت. فاليوم قلت لحالي رح أشارككم وصفة من وصفات الشوكولاتة دبي. هلا جبت أي كيكة جاهزة او كب كيك يا جماعة، او بسكويت مكسر، حطوا له معه قشطة ودعكون منيح، وبعدين كورون دوائر مثل ما انكم شايفين. هنا بجيب اكيد يعني من دون البستاشيو ما بيصير، فجبت البستاشيو، وكمان بيجي هيك سميك مثل ما انكم شايفينه. فكيف بدنا نخففه؟ يا اما بتخففوه بزيت نباتي، يا اما بتخففوه بالقشطه، انتم حسب ما بتفضلوا والشي الموجود عندكم. انا بعطيكم يعني افكار، فانتم حسب وضعكم. بدنا نغطسه بالبستاشيو، وبعدين بدنا نحطه بالكنافه او الشعيريه الباكستانيه اللي انا جايبتها. هلا كيف زوجي اكتشف المرض؟ هي بتجي من الضغوط النفسية. لما توفت أخته أميرة الله يرحمها، أكيد في كتير منكم بيعرف وكانت تطلع معي بالقناة. فتوفت أخته، فصار بالليل يصير عنده هيك ضيق بالتنفس، يتسرع قلبه، يتوتر، ما يقدر ينام. فهون بلش يحس بهالقصة. بعدين أصلا أخوه بألمانيا وقف قلبه كمان لأخوه، وأسعفوه على المشفى. دكاترة بالألمانيا لأخوه قالوا له إنه ممكن إخواتك يكون عندهم هذا المرض، لأنه هذا المرض بيجي وراثي، عرفتوا شلون؟ فلازم يفحصوا. كم حدا بالتعليقات كتب لي إنه كيف إلك قلب تصوري وشلون هيك يعني جوزك صاير معه عم تصوري.
أنا بالبداية قلت لكم كنت منهارة وعم ببكي، وحتى زوجي حكى لكم كنت متوترة كتير، ولما أجى الإسعاف قال لي ليش متوترة هيك وما بصير هذا الشيء وهذا الشيء بيأذي المريض. فهون أنا خفت توتري وقالوا لي منيح وهلأ بيمشي وبناخده على المشفى إجراء روتيني. لما أجوا وهيك وقالوا لي هالحكي وارتحت لصورت، أما بالبداية ما صورت. وعلى فكرة أنا إنسانة إيجابية، ما بحب شيء سلبي، وببعد عن المشاكل والحزن والشيء اللي بضايق. والشغل الأهم أنا لو بدي بطلع هلأ وببكي وبنوح وبطلع بطريقة كتير بشعة على اليوتيوب كنت، ولما صار معه القصة لزوجي وبحكي لكم وكذا. أنا ما بعمل هالتصرفات أصلا، لما كنت بهاي الحالة ما صورتها خالص، ولما كمان لما كنت حامل وتعرضت لكتير قصص كذا ما صورتها وأنا عم ببكي وهيك. ما بحب هاي التصرفات كلها. فأنا إنسانة إيجابية، ببحث عن المكان الإيجابي وبحس إنه الله عطانا نعمة لحتى نشوف وين أخطائنا، نراجع حالنا. فبتمنى كل حدا يراجع حاله. هو طيب مع الشاي، ايه صح، بحب يشرب شاي طيب معه. شاي كتير طيب. طيب بس هديك تبع الشعرية أطيب. بتحسي بطعم